السلام عليكم، تحية احترام وتقدير إلى جميع المغاربة الأحرار أينما كانوا. سنة هجرية سعيدة لجميع المسلمين عبر بقاع العالم بدون استثناء، المسلمين كاملين. اليوم بغيت ندير هذا ال message او نصيفط هذا ال message لواحد السيد او قناة الصرف الصحي. نعاود نقولها في هذا الفيديو، قناة الصرف الصحي اللي حطات هاد الايامات الاعلام الدنيء، الاعلام الوسخ ديالها على المغرب وعلى الناس ديال المغرب، وسماو راسهم سيادنا. انا كنهضر على ديك الاعلامي، ديك الستيولي، ديك التيو الشيشة اللي دخل بواحد ال iPod ولا iPad ويقول ما يقال له، يعني غير ناقل. ستيولي هذاك الراجل او ما عرفتش شنو نسميه، داكار، كيقول بان حنا عندنا الجوع. كيهضر على الجزائر كانها هولندا وكيهضر على المغرب كانه بوركينا فاسو. يعني انت عندك معلومات خاطئه جدا على المغرب وعلى التقدم والازدهار فين كاين المغرب الحمد لله، والمنشآت والبنايات والتطورات اللي كاين فيها المغرب. بعد انت بعد واحد القضية قلتي راي في الحدث، انا غادي نرجع هضرتي. راي في الحدث، الراي في الحدث يا اخي كيتجمعوا واحد الربعه الناس ملمين بالموضوع ودكاترة او محامون او حقوقيين، وكيقولوا الراي ديالهم في الحدث، ماشي رايك انت. انت اش من راي عندك؟ اش من راي عندك انت؟ اش من راي؟ اش من راي عندك انت اللي تقول لنا راي؟ انت عندك راي خاص او راي الجنرالات ديالك انت اللي عطاوك تقول؟ peut-être كنتي دايز بحال القناة وقالوا لك اجي هاكول، لانك كنتي غير تتفتف شواربك زورق مبوق مع راسك كتقول واحد الهضرة لا تنطبق على المغرب. انا استفزيتيني. حنا عايشين بالجوع، حنا عايشين بالجوع، تطلبوا منكم المقارونيه. حنا ما غاديش، راك معروف المغاربة بالكرم معروفين. حنا راه كاين خوتنا جزائريين عايشين هنا ومجوجين هنا ودايرين وليداتهم هنا، كيقولوا لك حنا رديتينا عايشين بالجوع والمغرب والله المغرب وانتم سيادنا، بس سيادنا اولياء الله الصالحين انتم. انا غنقول لك الراي ديالنا حنا. هناك ناس حتى فنانة، مثلا فن الراي عندكم انتم كي بحال دابا الانسان ابن بيئته، كتعبر على راسك باغنية او بشعر او شي حاجة. مثلا حنا غادي نجيو نقارنوا الغناء ديالنا مع الغناء ديالكم. الاغلبية ديال الغناء ديال الراي، مثلا نعطيك اغنية، سمع هذا، سمع، راه حنا ما نقولوا والو، اسمع انت. بابور يا mon amour، خرجني من la misère، في بلادي راني محقور، عييت عييت و j'en ai marre، ما راضيش l'occasion، في بالي ça fait longtemps هداني. هنا حنا نعطيك مغني ديالنا باش نقول لك الانسان ابن بيئته على من تيعبر. كل واحد كي تيحس في بلادو تيشعر وتيعبر على الشعور ديالو. اسمع عاوتاني، عاوتاني، انا ما نهضرش، اسمع عاوتاني. بلادي يا زين البلدان، يا جنات على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروب. بلادي يا زين البلدان، يا جنات على حد الشوق، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروب. سمعتي باش حنا دابا هي مقارنة بسيطة. هنا بغيت نبلغ واحد ال message. حنا المغاربة في الفيسبوك المغربي هي اللي التعارف والنشاط وتبادل الاراء، ما دايرينوش حنا باش الثورة ولا باش ندارزو ولا باش نديرو. حنا في الفيسبوك عندنا حببنا في بعضياتنا. حنا ما جبنا حد، ما هضرنا على حد اصلا. من قديم الزمان كاينه قضية مفتعله. شكون اللي زرع هذا البوليزاريو؟ ديك الشرذمه ديال الناس في تيندوف. واش تيندوف في المغرب؟ شكون اللي زرعها؟ الجنرالات ديالكم، المخابرات ديالكم، راه كتخسر الفلوس بزاف على هذه القضية، وديك القضية نؤمن بها حنا كمغاربه، هي الصحراء المغربية. ما يمكنش يكون شي عنوان من غير هذا العنوان. هذا العنوان هو الصحراء المغربية، حنا كنعتزوا بها، مفخاره ديالنا هذيك. يعني نتوما النظام ديال الجزائر، معنا الشعب عليا بالثقة، لان هذاك الشعب تيبقى شعب كيما حنايا. ولكن حنا باش تستفزوا الشعب المغربي عبر اعلام كيقول ما تيقولش الحقيقة، اعلام تيصيفط الصورة قاتمه على المغرب. خص الشعب الجزائري يعرف المغرب فين وصل. ها. خص الشعب الجزائري يعرف التطورات، الصورة الحقيقية ديال المغرب. حنا ما تنتكبروا على حد، ما كنتغلطوا على حد، حنا تنقولوا الحقيقة اللي عايشين حنا. اذا هاد القناة ديال الصرف الصحي راه كتكذب عليكم اخوتي في الجزائر وما كتقول لكمش الحقيقه، لان المغرب تبارك الله الحمد لله بفضل المجهودات ديال صاحب الجلاله والمكونات ديال المجتمع المدني المغربي والمكونات ديال جميع شرائح المجتمع المغربي غادي في طريق سليم وغادي في طريق النمو والديمقراطيه، اللهم لك الحمد. وهذه ماشي هضرتي، هضرت مجتمع دولي، والحمد لله حنا غاديين في طريقنا في حقوق الانسان، في الديمقراطيه، اللهم لك الحمد والشكر. وبغيت نوجه واحد التحية مناسبة السنة الهجرية الى القوات المسلحة الملكيه، لان حنا العسكر ديالنا الجنود ديالنا حاضرين وحامينا، وانتم عندكم مشكل مع العسكر ديالكم اللي كيفضل انه يدير صوره قاتمه على المغرب وكيخسر فلوس صحيحه باش يعطي صوره خايبة على المغرب. والحمد لله المغرب غادي، انا باقي كنكررها ونعاودها وكنحيي تحية للامن الوطني والدرك الملكي وجميع المكونات الامنية ديال بلادنا. انا غنرد عليكم بكلامكم انتم، واحد راه ما يصرف عليا يا طوال اللسان، واحد ما يعمر لي كفه، يهضروا وجوه الميزيريه اللي نصهم جيعان، يهضروا اللي ياكلوا الجفه، هما هادو اللي كيهضروا. وانا غادي نرد عليك واحد الرد، اسمع مزيان هادي، اسمع يا جاري نقول لك، اسمع يا جاري نقول لك، هذا مغرب الرجولة، تعلمنا حب الطفولة، حب الوطن، رضعنا في البزولة.